السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي اللزاز العزاز الحلوين الطعمين، أهلا بكم مرة تانية على قناة مستر علاء يوسف. والنهاردة هنتكلم في موضوع مهم جدا، هنتعلم ازاي نقرأ الأرقام باللغة الإنجليزية وبالذات الأرقام الكبيرة بطريقة سهلة وسلسة جدا. طب أقول لكم يلا ما نضيعش وقت. أهلا بكم مرة تانية. وقبل ما نتكلم عن طرق قراية الأرقام باللغة الإنجليزية، تعالوا مع بعض نراجع الأرقام الأساسية الأول. أنا متأكد إن كلكم عارفينهم، بس برضو هنراجعهم على السريع، مش هتاخد مننا وقت. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30 40 50 60 70 80 90 100 1000 1 million 1 billion. ودلوقتي تعالوا نتعلم ازاي نقرا رقمين، وليكن مثلا 23. لو تلاحظوا ان انا لما بقراها باللغه العربيه بنطق الاحاد الاول اللي هو التلاتة، وبعد كده بنطق العشرات اللي هو العشرين. في الانجليزي العكس، يعني في الانجليزي بنطق العشرات الاول اللي هي العشرين، وبعد كده بنطق الأحاد اللي هي التلاتة. طيب الموضوع ده لو حسبته كده ممكن ياخد مني وقت شوية. تعالى أعلمك حاجة تخليك تنطق الرقم بسرعة. بص، ابدأ بآخر كلمة طلعت من بقك. أقولها تاني، ابدأ بآخر كلمة طلعت من بقك. على سبيل المثال لما أقول 23، إيه آخر كلمة طلعت من بقي؟ 23. العشرين، 20 يعني 20، وتلاتة يعني 3، يبقى 23 23. 75 ببدأ بآخر كلمة طلعت من بقي، 75. السبعين 75. 43 43. 53 53. ودلوقتي يا جماعة تعالى نتعلم ازاي نقرأ 3 أرقام، وليكن 321. 321. أول حاجة بعملها إن أنا بخلي الميات لوحدها وبنطقها الأول، وبعد كده بنطق الأحاد والعشرات مع بعض. 321 بنطق الميات لوحدها الأول 300 300، وبعد كده بنطق الأحاد والعشرات مع بعض 21. احنا لسه قايلين دلوقتي لما يكون رقمين ببدأ بآخر كلمة طلعت من بقي اللي هي العشرين، فبالتالي هتكون 21 أو 21، فالرقم كله هيكون 321. ممكن أحط and، ممكن ما أحطهاش، بس لو حطيتها يا ريت أخطفها، يعني ما أقولش 321، لا تبقى 321 321 أو 321. يلا ناخد تمرينات أكتر. 527 527. 938 938. 594 594. 661 661. 827 827. بخلي الميات لوحدها وبنطقها الأول، وبعدين بنطق الأحاد والعشرات مع بعض. ودلوقتي هنتنقل ازاي نقرأ 4 أرقام. الموضوع قد يكون أسهل من كل اللي فات. لما يبقى عندي 4 أرقام بقسمهم من النص، فلما هقسمهم من النص هيبقى عندي رقمين على الشمال ورقمين على اليمين.
بقرأ الرقمين اللي على الشمال الأول وبعدين بقرأ الرقمين اللي على اليمين. بقرأ الرقمين اللي على الشمال الأول وبعدين بقرأ الرقمين اللي على اليمين. على سبيل المثال 7851 لو هقسمهم من النص هيبقى عندي على الشمال 78 وعندي على اليمين 51. قلنا بنبدأ بالاتنين اللي على الشمال فهتكون 7851. أمثلة أكتر 9234 92 34 4618 46 18. لما يكون عندي 4 أرقام بقسمهم من النص بقرأ الرقمين اللي على الشمال الأول وبعدين بقرأ الرقمين اللي على اليمين. ودلوقتي يا جماعة هنتعلم ازاي نقرأ 5 أرقام، بس في معلومة صغيرة هنزودها، إن بعد 3 أرقام من اتجاه اليمين بحط قمة. تاني، بعد أول 3 أرقام من ناحية اليمين بحط قمة، ولما بوصل للقمة دي بنطقها 1000. تاني، بحط قمة بعد 3 أرقام من اتجاه اليمين والقمة دي بنطقها 1000. طيب تعالى نشوف مثال. 92561. هاجي بعد أول 3 أرقام من اليمين وأحط قمة، أنطق اللي ناحية الشمال الأول فهتكون 92. أول ما أوصل للقمة، القمة بعد 3 أرقام بتتنطق 1000 زي ما اتفقنا، فهتكون 92561. 92561. ناخد أمثلة أكتر عشان نأكدها. 37642. هحط بعد أول 3 أرقام من اليمين قمة، ولما هوصل لها هنطقها 1000 وابدأ نطق من ناحية الشمال فهتكون 37642. 44244. 44244. 51323. 51323. تاني، لما بيزيد الرقم بقى عن 4 أرقام باجي من اتجاه اليمين وبعد أول 3 أرقام بحط قمة، ولما بوصل للقمة دي بنطقها 1000 وببدأ نطق من ناحية الشمال. ودلوقتي هنتعلم ازاي نقرأ 6 أرقام. متهيألي بقى الموضوع سهل. احنا اتفقنا ان بعد اول 3 أرقام من اليمين بحط قمة وبنطقها 1000. لما هحط القمة المرة دي هيبقى عندي 3 أرقام على الشمال و3 أرقام على اليمين. اتفقنا ان احنا بنقرأ اللي في ناحية الشمال الأول، اللي بيزيد بس ان انا لما بتقابلني القمة بنطقها 1000. على سبيل المثال 395210. 395210. 248722. 248722. ودلوقتي لما يكون عندي 7 أرقام، احنا اتفقنا ان بعد اول 3 أرقام من اليمين بحط قمة وبنطقها 1000. كده بقى هيبقى في بعديهم كمان 3 بحط برضو قمة بعد ال3 اللي بعديهم برضو من اتجاه اليمين، بس المرة دي مش بنطقها 1000، المرة دي بنطقها مليون. يلا كده نتعلم ازاي نقرأ الرقم اللي قدامنا ده. 6,395,210. بقولها تاني، القمة بعد أول 3 أرقام من اتجاه اليمين بنطقها 1000، والقمة بعد أول 6 أرقام من اتجاه اليمين بنطقها مليون. يلا نجرب في مثال كمان. 1,248,722. ولو زودناهم رقم هيكونوا 10 أرقام، وهنا هنضطر نزود معلومة جديدة. احنا اتفقنا على ايه؟
بعد أول 3 أرقام من اليمين بحط قامة وانطقها 1000. بعد أول 6 أرقام من اليمين بحط قامة وانطقها مليون. يبقى بعد أول 9 أرقام من اليمين بحط قامة والمرة دي بنطقها بليون، وببدأ قراية من ناحية الشمال. يلا نقرأ الرقم اللي قدامنا ده. 3 billion 926 million 395,210. ودلوقتي تعالى نتأكد هل بقينا خلاص نقدر نقرأ أي رقم مهما كان كبير ولا لأ. حاول تقرأ الرقم اللي هيظهر قبل ما نقراه. بحط قامة بعد أول 3 أرقام من اليمين وبنطقها 1000، وبعدين قامة بعد أول 6 أرقام من اليمين وبنطقها مليون، وبعدين قامة بعد أول 9 أرقام من اليمين وبنطقها بليون، وببدأ قراية من ناحية الشمال. فبالتالي الرقم ده هيكون 3 billion 562 million 103,291. وفي النهاية لو الحلقة عجبتك اعمل سبسكرايب عشان تشجعنا ان احنا نستمر، وخليك دايما متأكد ان اللي عندنا بجد مش عند اي حد. سلام عليكم. عايز اعرفك حاجه مهمه جدا، انك سواء دخلت طب، هندسه، اداب، تجاره، اي حد في مجاله يقدر ينجح ويقدر يحقق اللي مفيش اي حد غيره يقدر يحققه.